Yeah، كابوس غابات ادلب على المايك. الخرب وديع المنبج قائد فرقة ابطال 941، ويا بعد روحي على البيك الزعيم ابو المنبجي، شبل من اشبال 941، وعلى الهاوس ابو غضب السوري، شبل من اشبال 941. جرولي نسوان ابو راكان الطزل بالله عاد مضرب الهيري، لا هبط لك زب بنسوان طزلب يا اخو القحبه يا اخو الممحونه، تندق بالمنبوجيه وتندق بالخوه، كفيلك العباس غير بعرضك بالاراضي الشرقيه، غير ليك اختك الادلبيه والطعمه المهلبيه. ها اخو القحبه اصعد الليله الانيات اختك وداعس بكسها الاقلام، الليله الانيات اختك احلام، الليلة الانيات شختك ومبصم عليها بالابصام. اخي القعبة اليوم ليات شختك انا والارتباك، ليات شختك ومسيب كس اختك الحركات، لا نيات اختك الليلة انا وبعذاب، لا نيات اختك ومسيب كس كتاب، لا نيات اختك وداعس بكس حد الباب، لا نيات اختك انا والشباب يا اخي القعبة، عارب عرضك عير اخو الجحشة. الليلة الانيات شختك وداحس بكسها الروسية، الليلة الانيات شختك القحبة الرقاصية، الليلة الانيات شختك انا وقناص، الانيات شختك وداحس بكسها الرصاص، الانيات اختك يا اخي القحبة ومطعمها نحاس. اصعد لك اخو تنزل بيا والله لاني لك عرضك اصعد، انا الزب كل ما يفكر يعتزل يجي اخو القحبة يقمز على الخوة. الليلة الانيات شختك بعير وعير هذا الولي سفاح، الليلة الانيات شختك مخليها على زبي ترتاح، الليلة الانيات شختك مخليها تصيح صياح.